حسين. حسين، من اين انت؟ من النجف. احنا هنا ما شاء الله. احنا هنا بخدمة زوار الامام الحسين من مختلف دول العالم ولكل الجنسيات. الحسين باكستان زندة. اهلا وسهلا من باكستان، حياهم الله. ما شاء الله. اهلا وسهلا. سنة باكستان. اهلا، على راسي على راسي على راسي، سنه وشيعه على راسي، كلنا واحد كلنا واحد ان شاء الله. هلا بيهم هلا بيهم. اهلا وسهلا. ما شاء الله. اهلا وسهلا اهلا وسهلا. تعال هنا اشرب لبن. ما شاء الله. ثانية. الحسين للجميع، هلا بيهم. الحسين واحد لكل العالم. الحسين لا فرق بين سن وشيعة، كلنا واحد ان شاء الله. مسيحي مسلم يهودي صابئي اي واحد، كل الحسين للجميع ان شاء الله. ما شاء الله. موفقين موفقين. والله يعني لو يعني عانق ما شاء الله. هاني خادم خدامة الحسين ان شاء الله. باكستان زنداباد. باكستان زنداباد. زندواد. العراق زنداباد. العراق زندواد. يد واحد. يد واحد. ضد التكفير. ضد التكفير، ضد ضد الارهاب، ضد التطرف، ضد التفرقة. كل مسلمين. الحسين واحد. ما شاء الله. ما شاء الله. الحسين للجميع. الحسين للجميع. ما شاء الله. ما شاء الله. شكرا.